السلام عليكم، اهلا وسهلا متتبعات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. ايت ما ديستماش الحين عزاني ولا كوني ممكن تقام يستهنم لاباس دارون كلشي بخير. اتمنى كلو تكون بخير وعلى خير. يفكني الفيديو دغ هنا طرحت يا ربي فيديو جديد ونهار جديد اختي. اي نهار جديد وروتين جديد اختي ديال التحفيز اختي والحداقه والنشاط. يا اختي شحال هادي ما بقيت شاركت معكم بحال هذا الروتين هذا. ايوا صافي هذا النهار هذا اختي صافي راكم عارفين ما بقى والو اختي العيد. هذا النهار هذا نهار 25 اخواتاتي في رمضان. ايوا صافي قلت صافي ما بقاش الوقت بزاف، غدا ان شاء الله غادي يكون ليلة القدر ما كاينش هاد التخمال وهاد الشيء. صافي قلت هذا النهار هذا هو اللي غادي نخمل فيه هاد الصاله. كل نهار كنقول هذا النهار هذا النهار لا هذا النهار. ايوا صافي هذا النهار هذا نط ليها، واخا راه اختكم راكم عارفين فايقه معطلة، ولكن قلت غادي نسبقها هي الاولى عاد باش ندخل للكوزينه. حيت لا مشيت حتى ما خملتهاش هذا النهار هذا، ليلة القدر ما كايناش تخمال. شوف عاوتاني نهار الجمعة لا، شوف حتى السبت، يعني غنجي مزيره مع العيد. قلت غنخمل هذا النهار هذا وندير شي وقيته عاوتاني اللي بغيت نخملو وصافي. راكم عارفين ضروري اختي ما نجبدو القناة ونقيو الدنيا باش كتعيدي مرتاحة والدنيا نقية. المهم راه هاد ال vice كاين اختي. ال vice كاين في كل شيء. البنات اللي فيكم vice بحالي نوضوا اخواتاتي، راه ما بقى والو، نوضوا شقاو اختي وتخملوا. هيا اختي نوضوا للتخمال، نوضوا خملوا اختي، ديروا شوية ديال الباروك ديال العيد. ايوا اخواتاتي هنايا كيف كتشوفوا نسينا، ها هي نسيت اختي. نبداو هذا الفيديو بالصلاة والسلام على رسول الله اختي باش يبارك لنا فيه الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هنايا كيف كتشوفوا البنات اختكم دايرة التليفون في الجيب وكتهضر. البارح واليوم البنات، البارح واليوم تقول البنات ما كتحبسش الهضرة نهائيا، سبحان الله العظيم. المهم كيكونوا شي ايامات بعض المرات كيكونوا بحال هكا. وتحية للناس اللي كنهضر معاهم دابا في هذا الوقت هذا، والله العظيم راه كنهضروا كنضحكوا ومونسيني والله العظيم الا كنت كنهضر. هذا التخمال كله انا دوزتو غير بسميتو، دوزتوها بالواتساب. دوزتو معاكم ومع الواتساب. المهم هنايا كيف كتشوفوا البنات حيدت المساند هما الاولين، شحال هادي ما صبنتهم، كل مرة كنقول غادي نحيدهم وما كنبدلهمش بزاف، حيت اصلا ماشي هكا ماشي بحال البلاصة ديال الماكلة كتكون كتوسخ بزاف، بحال هنايا لا شوية كتكون الغبرة بزاف. الغبرة عطاها الله موجودة، راه دوك التلامط البنات التلامط عرفتوا راه كنهزهم كتساس منهم الغبرة، حيت هذاك الثوب ديال اش كيقولوا لي الزبدة واقيلا كيشد الغبرة بزاف. وداك الشرجمره اللي من اللي هي كتشوفوا فيه دابا هذاك كيدخل ليا بزاف الغبرة، راكم عارفين تما راه الارض نيشان مع الشرجم اللي جات كتدخل. صافي البنات. المهم هنايا كيف كتشوفوا اختي حيت عليا هذاك سميتو، حيت عليا الفراش خرجته، واخا راه ما بقاتش ديك الشميشه، البلاصة فين حطيتو هكا ماشي مشمشه بزاف، ولكن المهم يضربوا البرد هكا ويتهوى شوية. بيد ما غادي نجمع هاد الروينه هادي. نتوما كتشوفوا البنات اش غادي نقول لكم، اللي مودره ليه شي حاجة يلقاها هنا تحت السداري. قلت غنلقى شي دراهم ساعة والو البنات، وتقول درهم وحده ما لقيتها. ايوا صافي. المهم هاد الزربيه حتى هي غادي نجمعها. وفي الحقيقة ما كرهتش ندوز عليها شي تصبينه عاوتاني خفيفة بالزربه، حيت لا تصبنات كتكون كتنقى وكتحيد منها الغبرة وداكشي، اما لا سستها ما كنرتاحش حتى كنصبنها. المهم لا لقيت شي فرصة هكا راه غادي نصبنها، ما لقيتش اخواتاتي راه غادي غير نسوسها مزيان ونخليها تضربها الشميشه عاوتاني غدا ان شاء الله عاد باش نفرشها. المهم هنايا كيف كتشوفوا البنات غندوز هكا، وقفت دوك السداده غندوز الشطابه مزيان، ما قديتش نهزهم غير كنجرهم. والله البنات الا كنجرهم الحمد لله تحت منهم ما كايناش الخمله ما كاين والو. بعض المرات كنلقاهم عامرين، هذا النهار هذا لقيتهم نقيين، حيت اصلا الصاله كانت هكا كنت خملتها واحد النهار هكا. المهم ماشي ما باقي ما طولاتش بزاف. هنا البنات غادي ندوز التشطاب ضروري البنات، كاينه الغبرة. ايوا صافي غنشطب وندوز واحد التجفيفه وصافي. المهم ما غاديش نخوي الماء بزاف، حيت لا خويت الماء غادي نبدا نعمر فيه، اللهم غادي ندوز غير غير شوية شوية وصافي. المهم هنا غنحاول نمسح ديك التلفازه وديك البلاصة حتى هي كتكون عامرة بالغبره. صافي البنات، ايوا هادشي اللي كاين نتوما كتشوفوا. المهم شوية نمسحوا شوية من هنا شوية من هنا شوية من هنا، نقيو الدنيا اختي، هادشي اللي كاين. ونحاول نمسح عاوتاني، ندوز واحد المسيحه هكا على سميتو بجافيل هكا والصابون على الحيط، غير شوية شوية وصافي. المهم غادي ندوزو اختي باش نجفو. اييه اختي، خويت شوية ديال الماء، غندوز الكراطه على باش ندوز الجفاف. والله البنات ما كاين ما حسن. عرفتوا شنو راه الصاله كنخوي فيها الماء كنكرط كيخرج هكا نقي كيشعل، ما كتوسخش بزاف، شوية د الغبرة صافي. سميتو قلت لكم ما كاين ما حسن البنات من الدار تكون فيها القرقاره. يا سلام والله البنات الا عرفتي راه سبحان الله العظيم، في راسكم فيما مشيت ما كتكونش القرقره، ما كتكونش القرقره. الدار ديال خالي ما فيهاش القرقره البنات، اللي كنمشي ليها كنصور معكم بعض المرات فيها. ايوا كنمشي عند امي، الا هاد الدار الاخرى اللي دوزنا فيها الصيف هذيك ما كانتش فيها عاوتاني القرقره، ولكن كان فيها الدروج هكا كتخرجي الماء direct للزنقه. الدار الاخرى اللي قبل منها اللي تكرات عاوتاني قبل منها اللي دوزنا فيها من وراء الزلزال direct اللي كريناها، كانت عاوتاني ما فيهاش القرقره، ولكن حتى هي عاوتاني كنخرجوا الماء للزنقه direct. كان واحد القادوس هكا ديال الزنقة كان قدام الباب direct كي سميتو كيدخل ليه الماء. ولكن القرقره وتقول ما كنلقاهاش البنات في الديور نهائيا. ما عرفتش شنو عندي مع ديك القرقره، هي راه الحلم ديالي تكون شي قرقره هكا ملي نسيق ويدخل ليها الماء، الا دارنا اللي كانت فيها، ولكن دارنا مسكينه راه مشات. ايوا اش غادي نديرو، الله يعوضها ان شاء الله، ان شاء الله تعوض، ان شاء الله تبنى الدار ورجع كلشي كيف كان ان شاء الله يا ربي. ايوا صافي، ما كنبغيش كاع نتفكر هذا الموضوع، ولكن ما عندنا ما نديرو، الحمد لله. هنا البنات كيف كتشوفوا دوزت على الصاله راه تنقات نقية هي هذيك اختي. حليت الشراجم راه كيصوت البرد حيت كاين واحد العاصفة كتصوت، حليت الشراجم باش تهوى الدنيا هكا وتنشف مزيان مزيان صافي. وجيت لهنايا البنات باش ندوز واحد الجفاف. المهم راه الدنيا شوية موسخه، ولكن غندوز غير الجفاف. المهم كل مرة راه غادي ندوز بلاصة بلاصة، دابا غادي ندوز الجفاف حيت الجفاف خصني نجفف كلشي. المهم البنات هنايا غادي ندوز كراطه ونعاود نجفف هكا خفيف ويكون ناشف صافي، باش نجمع ليا هاد الروينه هادي باش ندخل الكوزينة. راكم عارفين راه دابا راه وقت الفطور، ولكن دابا راه مبقاش داك الفطور البنات، مبقيتش كندير داك سميتو، كنديباني شوية شوية هكا ومن بعد نقدر ندير العشاء صافي. البنات هنايا كيف كتشوفوا راه دوك المساند تما فوق الطابله وكلشي تما حتى من بعد. المهم هنا كملت جفيفه البنات، كملت كلشي. وهنايا غادي ندير واحد الماكينة هكا درت فيها طلميطه ودوك المساند، وغيبقاو لي جوج طلامط ان شاء الله. وديك الشبكة راه عامرة بالحوايج عاوتاني والله العظيم وما كيساليوش صافي. هنايا غادي ندور واحد الماكينة باش هكا نخرجهم هكا يضرب فيهم البرد هكا ويتهواو. غادي نشوفوا البنات حيت كاين واحد العاصفة هكا كضرب. ايوا صافي، خدمت اختي امي كاينه ديالي، الله يحفظها ليا الله يحفظها ليا البنات. والله العظيم البنات الا الرحمة ديال سيدي ربي، الحمد لله والشكر لله. والله العظيم البنات الا الرحمة ديال الله هي هذيك. المهم هنايا كيف كتشوفوا البنات دزت باش نغسل هاد المويعنات هادو اللي تجمعوا هنايا، كانوا فيهم ديال السحور البنات، حيت صافي ملي كنتسحر البنات راه ما كندخلش باقي للكوزينه صافي، كنخليهم. الا كانت بنتي هكا في الايامات ديال العطلة وداكشي بعض المرات كتغسلهم، وبعض المرات راه ما كتجمعهم. المهم على حسب كانتها هكا. اما انايا لا ديال السحور ما كنقربش ليهم مازال، حيت كنقول يا ربي يا ربي غير رجع النعاس، حيت ما كيجينيش عاوتاني النعاس البنات حتى كيصبح الحال. ما عرفتش علاش انايا دايرة بحال هكا. راه النعاس في هذا رمضان هذا راه اش غنقول لكم، راه قليل ودارها بيا النعاس. اختكم راه مقلوبة هاد الايام، وليت قالبه صافي تقلب ليا النعاس، وليت كنعس حتى كيفوت حتى كيصبح الحال، وكنولي النعاس هكا حتى للظهر. فهمتوا؟ داك النعاس ديال الليل كلشي وداك الشيء تقلب ليا، وليت كنعسو بالنهار. الله يحفظ اختي الناس غادي غدوزو رمضان غادي هذا، انايا غنولي نعس بالنهار ونفيق بالليل. معليش ماشي مشكل اختي، ما عندنا ما نديرو. المهم دابا نتريقلو عاوتاني. المهم هنايا كيف قلت لكم غسلت هاد المويعنات حيدتهم البنات، وداك الطويجين تما راه كانت غسلات وبنتي البارح، ولكن المهم ما غسلاتوش ديك الغسله هكا، ما كرطاتوش، عاودتو الغسله. وضروري هاد الشيفونات حتى هما ندوزوهم البنات. ايوا ما تنساوش اختكم اللايكات، الله يسهل عليكم، والتعاليق الزوينة يا اختي، التعاليق الزوينة اللي كتحفزني، الله يجازيكم بخير. راني كنهضر معاكم من المتتبعات ديالي الوفيات العزازات. مع كنهضر مع المتتبعات ديالي اللي كيبغيوني لله في وجه الله وكيشجعوني، كيخليو لي تعاليق زوينة. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم ما كتمناو في خاطركم. وهنايا كيف كتشوفوا البنات اش غادي ندير، بلاتي ونتفكر واحد الخبز التركي اختي اللي شحال هادي ديما كنديرو البنات، الا هاد رمضان هذا عمرني ما درتو فيه ونسيتها كاع ديك الخبزة، والله العظيم البنات كتعجبني وكناكلوها في نهارها. ايوا صافي اختي، قلت بلاتي غادي نشاركها معكم. هنايا كنحتاجو اختي واحد الكاس ديال الماء دافي. المهم الماء دافي البنات، كاس تما راه دوزت الحليب في الكاس، عبرته بالكاس، داكشي علاش بان لكم مضبب راه الماء هذاك. كاس ديال الماء دافي، كاس ديال الحليب دافي. المهم دائما العبار بالكاس ديال العنبه، ولا بغيتو تعبروا بكاس اخر ممكن البنات. المهم انا كنعبر بكاس ديال العنبه. صافي البنات، هنايا لا بغيتوها مالحة لا بغيتوها زعما مسوسه عادية خبزه، راه غادي ديروا معلقه صغيرة ديال السكر. انايا هنا درت 3 ديال المعالق حيت بغيتها تجيني شوية حلوة، فهمتوا؟ المهم حيت في الاصل ديالها راه كتكون غير معلقه صغيرة ديال السكر صافي. هنا درت معلقه كبيرة ديال الخميره، ماشي كبيرة بزاف، المهم moyenne ديال الخميره هكا ديال الخبز حبيبات، ولا خميره معجونه بحال. المهم ما نعقدوش الامور. المهم البنات هاد الخبزة راه كتجي واعرة البنات، ما تشبعوش منها وخفيفة، وما نقولش لكم. المهم بعدا كتعجبني انايا. صافي هنايا خليت الخميره مع الحليب والماء والسكر، خليتهم تتفاعل واحد شوية هكا واحد الدقيقة، ورجعت عاوتاني هنايا البنات زدت واحد بياض البيض. هي في الحقيقة راه ما فيهاش البيض البنات، غير انا بغيت داك الصفر باش ندهن به الوجه ديالها صافي. وهذا البياض غادي يضيع، اللهم كنديرو في الخليط. المهم ما فيهاش هي البيض كاع نهائيا. درت البنات بياض البيض باش ما يضيعش ليا، درت نص كاس ديال الزيت، نص كاس البنات ديال الزيت. وهنا غادي ندير الملحة، يعني واحد القياس هكا ديال الملحة تقريبا معلقه صغيرة ما كاملاش، نقولوا نص، المهم معلقه ما كاملاش، هذيك صغيرة كاع ماشي هذا. صافي هنايا غادي نشد المكونات ديالي، غادي نطرب مزيان. وهنايا راني عبرت 4 ديال الكيسان ديال الطحينه البنات، الطحين ديال الحلويات، خاص بالحلويات، 4 ديال الكيسان ديال العنبه اللي درت هنايا. المهم انايا هزت لي 4 الكيسان ديال العنبه ديال الطحين الخاص بالحلويات. البنات عندكم الطحين، المهم نتوما على حساب الطحين اللي كتستعملوا صافي غتبقاو ديروا تحصلوا على القوام ديال العجينة يكون جاري ما يكونش هكا قاصح. تما كتشوفوني زدت شي حاجة، راه زدت البنات واحد النافع مطحون عندي، بغيتو ديروا النافع حبوب غادي ديروه، هذا راه غير زدتو من عندي البنات حيت ما فيهاش زدتو من عندي كيعجبني صافي، وزدتو درتو تما كان عندي مطحون كيعطي واحد النسمه حتى هو. المهم انا خواتاتي شفت الخبزة راه كاينه بطريقة كاع هادشي اللي كنقول لكم زدتو، راه زدتو من عندي، زدت البنات البيض، زدت النافع يعني من عندي، السكر حتى هو راه ما كانش فيها معلقه صغيرة، انايا زدت درت 3 المعالق باش تجيني شوية حلوة صافي. هنايا كنخلطها البنات غير بالطراب، كنخلط غير بالطراب اليدوي بحال هكا حتى المهم ماشي كتعجن، غير كتخلط حتى كيوليو يندمجوا المكونات كاملين مع بعضياتهم، وكتحيدوا دوك الكويرات ديال الدقيق كيوليو هكا كيتعجنوا كاملين صافي. وغادي نخليها باش كترتاح، وديك الخميره هي اللي كتخمرها البنات، كتعجنها الخميره هي اللي كتطوعها، فهمتوا؟ كتطوعها بحال هكاك. المهم غير كتعطيها الوقت باش كتخمر صافي، كتخمر راسها هكا كتعجن راسها. هنا كنحاول ندير غير شوية ديال الزيت هكا في يدي، غير بغيتها باش نجمعها شوية من الجناب وصافي، حيت كتلصق. نتوما كتشوفوا العجينة البنات راه ماشي عجينه قاصحة ولا شي حاجة، راها هكا كتلصق في اليد، وغير جمعتها غير بالطراب راه كتشوفوها راه باينة لكم، حيت قد ما قصحتوا العجينة راها غادي تجيكم قاصحة ومدقصه من الوسط. نتوما ديروا 4 ديال الكيسان ديال الطحين، على حسب الطحين ديالكم، راه غيكون يا زايد واحد شوية، نص كاس يا شي حاجة، المهم راه غيبان لكم القوام غير بعينيكم. هنا البنات راه غير لصقت لكم المقاطع في الفيديو، اما هو راه تساليت عاد باش قرصتها. هنايا حتى خمرات البنات، حتى طلعت معها الخميره مزيان مزيان. هنا لا عندكم الورق ديال الطبخ البنات ديروا الورق ديال الطبخ احسن، انا ما عنديش البنات. دهنت الطاوه ديالي بالزيت مزيان مزيان، وغادي ندردر عليها الطحين بحال الشكل ديال ملي كنبغيو نديرو الكيكه هكا في ال moule بحال هكاك صافي. المهم الا كان عندكم البنات الورق ديال الطبخ ديروه، راه هو كيجي حسن. ايوا صافي البنات، هنا كيف كتشوفوا انا عندي هاد الطاوه شوية طويلة وصغيره ما مربعاش. اش غادي ندير؟ غنشدها غادي نقسمها على جوجات وندير جوج ديال الخبزات، ما غاديش ندير خبزه وحده على حساب الطاوه ديالي. المهم حيت لا درت وحده غادي نشدها نبدا نكرسها، ما غاتجيش دايرة، غتجي طويلة، غتجي ovale ولا مستطيل معوج. المهم بغيتها انايا تجيني شكل دائري يكون زوين. شديتها قسمتها على جوج البنات، درت جوج كورات وقسمتها على جوج هكا كيف كتشوفوا، وغادي نقرصها. كنبغيها تجي رقيقه البنات، ما كتجيش هكا، ما كنبغيش تجي منفوخه، ولكن حتى الا جات البنات منفوخه راه كتكون هكا بحال القطن، كتكون مهويه وخفيفة، ما كتكونش مدقصه. اللي بغى يديرها خبزه وحده، حيت انا مولفه كندير خبزه وحده صافي، ولكن هاد الطاوه هادي غادي تهز ليا هكا ما تجيش طايره. قلت بلاتي غندير جوج طايرين يكون الشكل ديالهم زوين. ايوا صافي البنات، هنايا نتوما راه غادي هكا قرصتها بحال هكا. غنحاول غادي هاد الطريقة راه كنهبط مع الصبعان ديالي، الريوس ديال الصبعان ديالي كنهبطهم حتى للطاوه البنات، كنورك عليها مزيان مزيان، كنطراسيها بهاد الطريقة هادي. كندير دوره ومن بعد كندير دوك الخطوط وكنديرهم على شكل معينات ولا مربعات. هانتوما كتشوفوا البنات كلشي واضح قدامكم. المهم جربوا هاد الخبزة البنات، والله ما تندموا عليها، راه واعرة البنات، كتجي زوينة، كتجي خفيفة مفشفشه بحال القطن. المهم اش درت البنات؟ سخنت الفران باش غادي يخمرها بالسربه. المهم هانتوما شوفوا سخنتو وطفيتو ودرتها فيه في ساعة خمرات tout de suite البنات. هانتوما هنايا درت الخل وشوية ديال صفار البيض مع شوية ديال الخل وطربته مزيان مزيان، وغادي ندهن ليهم الجوجه ديالهم مزيان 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 مزيان، وغادي ندخلهم للفران باش يطيبوا. راه ما كيتعطلوش في الطياب البنات، تكون العافية عادية، ما تكونش مجهده بزاف وما تكونش ناقصه بزاف، المهم عادية. وغادي ديروها طيب هكا وصافي. المهم هنا كيف كتشوفوا راه كطيب بالزربه. هنايا هادي غادي ندير ليها الجنجلانه البنات من الفوق، الاخرى غادي نخليها غادي نزينها من بعد غنزينها من بعد البنات. صافي ها هما طابو البنات الخبيزات ديالي. هذه هي الخبزة التركية اختي، كتجي زوينة، غير جربوها ما غاديش تندموا عليها. نتوما كتشوفوا جاو زوينين محمرين وراه بالزربه كيطيبوا، ردوا ليهم البال مزيان مزيان في الفران. صافي البنات. المهم هنايا هذيك اللي فيها الجنجلان راه صافي راه زينتها، يعني غادي تبقى بحال هكاك. وهذه غادي نعاود ندير ليها اختي سميتو ال confiture والكوك. ها انتم البنات راه كتجي رطبه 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 رطبه، خفيفة ومهويه، ما نقولش لكم هكا كتجي فنه فنه. المهم غير جربوها. هنايا كيف كتشوفوا البنات غادي نحيدهم نديرهم في الطبيصيل ديالهم، غير كنحاول نحيدهم، راه ما لاصقينش البنات، غير من ديك الحاشية هكا هاد البلاصة اللي كنهبط معاها البيض وداكشي شوية، اما راه ما لصقوش في سميتو في الطاوه بديك الطريقة ديال الطحين، وهذا الطحين والزيت. هانتوما البنات راه خفيفة خفيفة خفيفة، راه تكالو في الفطور البنات بجوجهم، والله العظيم الا عجبوهم، كلوهم في البلاصة. حيت اصلا ملي كتاكليها كتحسي بشي حاجة خفيفة كتسرطيها، ماشي مدقصه ولا شي حاجة. المهم هنايا كيف كتشوفوا البنات درت شوية ديال ال confiture البنات وصافي، وغادي ندير الكوكا. نتوما راه باقا سخونة، باقا كيطلع منها البخار. ايوا صافي هادشي كاين البنات. المهم كنشارك معكم اخواتاتي داكشي اللي كندير هاد الايام دابا. كنشارك معكم الروتينات ديالي اختي، نتمنى يعجبكم وينالوا الاعجاب ديالكم، وكيف العادة كنتمنى التشجيع من عندكم، الله يسهل عليكم. هنايا بغيت نقطع لكم واحد الطريف هكا باش تشوفوا، واخا باقا سخونة ولكن بغيت نوريكم كيفاش كيجي القوام ديالها. نتوما البنات راه تقول راه قطن قطن، راه كتجمع البنات وترجع كي كانت، ورطبه رطبه رطبه وهشيشه ما نقولش لكم. ايوا صافي خواتاتي هادشي اللي كاين. المهم هذه هي الخبيزه اللي درت للفطور هذا النهار. عندي الحريره البنات غادي نطيباني عاوتاني شوية شوية من هنا وشوية من هنا، شوية البيض مسلوق شوية هنا. صافي راكم عارفين هاد الاخر رمضان كاين غير ال dépannage اختي، هاد ال dépannage وصافي. المهم وضروري من العشاء غادي نديبانيو الفطور، سمحوا لي، وصافي. وغادي نديرو سميتو غادي نديرو العشاء. المهم هاد سميتو راه غير شديت المقاطع وقديتهم لكم باش نحاول نحطها لكم هكا مجموعة، الوصفة تكون مجموعة مقاده في وسط الفيديو. اما هو راه الاخر ديالها درتو حتى الاخر ديال ما جاني حتى الاخر ديال الفيديو، فهمتوا؟ حيت يد هنا ويد هنا. المهم اخواتاتي. هنايا صوبت هاد الكوكوط حتى هي، درت واحد شوية ديال bébé اللي بقى عندي، ودرت دوك البصيلات حتى هما، كنت جبت داك النهار نص كيلو ديال البصله، هذه اللي بقات. ايوا صافي، والربيع والثومه وشوية العطريه. صافي غادي نشرملو وغادي نخليه بحال هكا، نخليه حتى لمورا الفطور البنات. من بعد ملي كنوض البنات كنوض للكوزينه وكنصاوب العشيوه ديالي، ندير ليها البطاطا والزيتون صافي، وها العشاء واجد. المهم tout de suite صافي اخواتاتي. المهم هنايا غادي نحيد عليا هاد الماكينة هادي راه سالات، غادي ندير واحدة اخرى ونخليها تستراح الماكينة حتى شوية عاد باش غنطلقها عاوتاني باش تخدمي ان شاء الله، ونخليهم ينشفوا بالليل. داكشي علاش البنات بغيتهم يباتوا تما باش ينشفوا و باش نصبنوا اختي حويجات اخرين. هنايا كيف كتشوفوا البنات صافي غادي نهبط عاوتاني الفريش ديالي، راه ولدي هنايا كيعاوني، قلت لهم عافاكم عتقوني راه ما قديتش ندخلو بوحدي. هنا راه ما بقاش بزاف البنات، قريب المغرب ما بقاش ليه بزاف. هنايا البنات غادي نهبطهم هكا، راه كنهبطهم هكا كنعطيهم لولدي هو اللي كيدخلهم، كنهبط معاه لتحت ونعطيهم ليه صافي. هنايا البنات كيف كتشوفوا غادي نشر معايا نشر هاد المسندات وهاد الطليميطه، ودوك الطليمطات الثانيين راه قلت لكم نخلي الماكينة غير ترتاح واحد شوية ونعاود نخدمها البنات. المهم باش ما نكثرش عليها اختي، ما راه ما غادي نكثر عليها، بشوية بشوية عليها اختي. المهم هنايا كيف كتشوفوا البنات رجعت عاوتاني باش نقادهم، هي جابهم ولحهم ليا تما، وحصلت انايا غنبدا نجر في هاد العواد وتقالي ما نقولش لكم، وخصني نبدا نهزهم حتى هما نرجعهم بلاصتهم، حيت كل واحد عنده بلاصتو صافي البنات. ولكن ماشي مشكل، كيتهزوا مجموعين هكاك وخفاف، ماشي بحال كتكون بعض المرات دوك العمارات ما تزعزعيهاش. ايوا صافي. المهم هنايا كيف كتشوفوا البنات رجعتهم بلاصتهم tout de suite. ايوا خواتاتي هادشي اللي كاين. المهم هذا الروتين هذا درتو لكم غير باش ندير فيكم شوية ديال الحماس اختي، وشوية ديال الحداكه، وشوية شوية ديال الطاقة اختي، باش تنوضوا وتدخلوا تخملوا حتى نتوما وتوجدوا ديوركم وتنقيو ديوركم باش تستقبلوا العيد ان شاء الله، وتودعوا رمضان بالنقا. كيف دخل رمضان بالنقا يمشي عاوتاني نودعوه بالنقا وندوزو ليلة القدر ان شاء الله في النقا وهاد الايام اللي بقاو. ايوا الحمد لله والشكر لله. ايوا صافي هنايا غادي نرجع هاد المساند حتى هما نحطهم هنايا على جنب باش ما بقاش يتلاوحوا، غنخليهم غير تما تنوجد ليهم عاوتاني الجويان. ايوا هادشي اللي كاين البنات، هانتوما كتشوفوا الصاله تجمعات وتنقات، هي هذيك اختي 5 5. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا وين الاعجاب ديالكم، ونقول لكم بالسلامة، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، الى اللقاء.